أفول النجم المتألق ذكرى الشاعر الكبير المرحوم سميح القاسم. أظلم الليل فاستفاقت جروح نازفات بين الضلوع صروح، خيم الحزن في العروبة جمعا فاكتوت بالأسى الذرى والسفوح، أجهشت بالبكاء خضر الأمان نادبات ملوعات تنوح، وجرى الدمع من عيون القوافي إذ تداعى برج القريض سميح. فهو بيت القصيد في روضة الشعر وحسونها الجميل الصدوح. أي صوت عم الدنا يا سميح؟ أم هتاف من الجنان يصيح؟ بل هو الشعر صحبة العطر يغدو ومع الطيب والأريج يروح. أفل النجم في خضم الدياجي وتوارى ذاك المحيى الصبيح، أرياض تخللتها عوات أم مروج هبت عليها لفوح؟ أمل ضائع وخطب عظيم وفراق مر وجفن قريح. يا ابن أرض الجليل يا صرح يمن والميامين في الجليل صروح، وكريم الخصال نفسا وخلقا جسد ملؤه النقاء وروح. فارس الشعر تفتديك المغاني والمروءات والعلا والطموح، وبنات الضاد الملاح اللواتي أنت معمولها الرشيق المليح. يا مثال الإبداع، يا مثال الإبداع شعرا أصيلا فيه سبك الحلا وفيه الوضوح، أدب ساحر البيان رفيع طيب المجتنى بليغ فصيح. من لقاح الأفكار عبر قرون يتجلى في شعرك التلقيح، والثقافات نهضة وامتزاجا لك فيها نماذج وشروح. فارس الساح عنفوانا وفكرا وحياة الكفاح للحر سوح، أنت من قاوم الغزاة جهارا مثل ما يفعل الجريء الصريح. في عقول الأفذاذ كل مجال والقوافي لها المجال الفصيح. يا حريف النضال قولا وفعلا اتجاه حر ونهج صحيح، أيها السائر المقاوم غزوا يملأ الجو سعيه والفحيح. يا أغر الجبين بين وجوه في تعابيرها الندى والسموح، إنما قيمة الأديب إباء وخيال خصب وعقل رجيح. للأباة الأحرار
من أي شعب، قاعة المجد بابها مفتوح، تاج حرية الشعوب شهيد يدخل الخلد وهو مدمن ذبيح، وعروس النضال ثورة روح هدأت عند ربها تستريح. يا نصير المشردين انتخاء وانتصارا للحق وهو كسيح، ينصر الحق في الورى عظماء حين يسبيه غاصب مستبيح. في فلسطين، في فلسطين كنت نسمة خير، حيث يطغى للشر فيها جموح، يزعر الأسد في الحمى لم يرعهن اعتقال ولا دم مسفوح. هكذا قمة الجهاد صمود ليس تثنيه رهبة ونزوح، هكذا ينبغي الكفاح، سلام ينشر الأمن أو دماء تسيح. حرم القتل في البرية شرعا، لكن الشر قتله مسموح. أيها الرمز، أيها الرمز أستميحك عذرا، ليس موت الرموز أمرا يريح. يا حبيب الجولان شعبا وأرضا، أنت نعم الأخ الوفي النصوح، راحة سمحة وقلب عطوف وضمير حي وطبع سموح، نلت فيه مودة واحتراما ومقاما فوق العنان يلوح. أيها الرمز، أيها الرمز ما أجلك قدرا، بين أيدي الرموز يعيا الفصيح، قد يروح الغادي عن البال سهوا، والغوالي إذا غدوا لن يروحوا، فلدى ذكرك ابتسام الأقاحي، وعلى قبرك الرهام سيوح. يا حديث الأجيال، يا حديث الأجيال عن رائع الشعر جمالا وقوة يا سميحُ.